أول تمرين راح أسويه معاكم هو تمارين كيجل، اللي هي تمارين للمحافظة إنه ترد الحوض في وضعه الطبيعي بعد الولادة. والتمارين دي مهمة جدا نسويها مباشرة بعد الولادة الطبيعية ب10 أيام 15 يوم، أو أنت ومقدرتك، يعني تشوف نفسك. أنا عن نفسي بديت من اليوم العاشر. تمارين مهمة جدا عشان تحافظي على وزنك ويرجع الرحم في وضعه الطبيعي وجسمك يكون مشدود لين تبدأ الرياضة إن شاء الله. أول تمارين كيجل اللي هو هذا. بستلقي في الأرض وبرفع الحوض 10 ثواني إلى 15 ثانية. أوكي؟ بالإضافة لأنه بلعب بلانك.